واخيرا حتى انا غادي نزور تقنديلين، نواحي باراديس، تمزركوت، اكادير ان شاء الله. داير اليوم الخريجه انا والصديق ديالي با زكريا، نمشيو حتى حنا نزورو التقنديلين. عرفتي اش نقول لكم، شي 12 عام هادي ما رجعت الحياة فدوك القناة وباراديس، ولكن اخيرا اليوم مكتاب من بعد هاد السنين طويلة غادي نزورو حتى حنا هاد القنيت ديال اللي مسمي تيقنديلين. غادي تكون الوجهة الاولى وقيله في النواحي اكادير ديال الباراديس. عرفتي تبارك الله، عرفتي شحال ديال البشر نازل هاد الحد الباراديس. واو واو، اليوم 25 شهر 1 2026. ان شاء الله غادي تكون الوجهة واعرة ان شاء الله في هذا العام. من دابا نقول لكم حتى الصيف، حتى العام الجاي، حتى ان شاء الله ان شاء الله. تبارك الله حتى من الكور، عرفتي الكرفانات، عرفتي اكادير كلها واقيلا نازله الباراديس في هذا الحد. ان شاء الله حنا غادي نشدوا الطريق باش نمشيو للتقنديلين، الوجهة الاخرى اللي غادي نمشيو نتعرفوا عليها، اللي كنت كنحلم انني نمشي ليها، ولكن اول مرة غادي نمشي لها ان شاء الله. بالنسبة للتقنديلين فين جات بالضبط، غادي تفوتوا باراديس وتدخلوا للدوار ديال تاغرات اوناكريم وتفوتوه حتى توصلوا لواحد ال panneau اللي غادي يهبطكم للجامع فين غادي تبلاصيو اما الموتور ديالكم ولا الطوموبيل، وغادي ان شاء الله غادي تهبطوا على رجليكم direct تهبطوا للتيقنديلين Vallée de Paradis. دابا ودي باش ننزلوا للتيقنديلين. شوف الجامع هو هذا تيقنديلين، هما هادو. طيبوا الفطور ديالنا باش نستمتعوا بهذه الاجواء الرائعة، نضربوا شي يوم ان شاء الله. والحياة عباد الله. شوف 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 تمتع يا عويلاتكم، تمتعوا لي يا عويلاتكم. ها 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 الدوار، ها الدوار فوقاني، نزلوا معاه نزلوا معاه.